بسم الله الرحمن الرحيم. السيد المحترم رئيس الاتحاد الدولي للمحامين، السيد المحترم رئيس لجنة الاستثمار الخارجي للاتحاد الدولي للمحامين، السيد المحترم والي جهة مراكش تنسيق الحوز، السيد المحترم عامل مراكش المدينة، السيد المحترم مدير شؤون مدنية وزارة العدل، سيدي الرئيس الأول، السيد الوكيل العام للملك لدى محكمة السنات مراكش، السادة المحترمين رؤساء المحاكم الابتدائية والتجارية والإدارية بإقليم مراكش، السادة المحترمين وكلاء الملك، زميلاتي زملائي، السادة المشاركين في هذا المؤتمر، يسعدني ويشرفني أن أرحب بكم باسم جميع زملائكم، وأشكركم في نفس الوقت على اختياركم مدينة مراكش ملتقا لندوتكم. هذه المدينة المنفتحة في جغرافيتها والأصيلة في تاريخها العريق، التي كان آخر ما حظيت به تأسيس منظمة التجارة العالمية. هذه المدينة التي منذ تأسيسها لم تفرط أبدا في هويتها الإفريقية وامتدادها المشرقي وتطلعها المستمر نحو الشمال في بناء علاقات متميزة مع أوروبا، وإصرارها على شمولية انفتاحها على الأمريكيتين منذ قرون. فالعولمة إذن ليست بالأمر الطارئ، لقد كانت بالأحرى تطلعا وإرادة عريقة في تاريخ شعبنا. إن الجديد فيها اليوم هو تصارعها من جهة، وإكراهاتها وانفتاح احتمالاتها على مجاهيل لا يستطاع التنبؤ بها، وأيضا شروط الاختلالات والتوازنات في علاقات مكوناتها من الدول والشعوب والجماعات في عالمنا المعاصر، ومن ذلك ما يعقد من أجله هذا الملتقى. وإذ أرحب بحرارة بالسادة المنظمين والمدعوين والمشاركين في هذه الندوة، أجدني مضطرا منذ البداية إلى التعاون الشخصي على حساب بناء المؤسسات ودورها في تنظيم العلاقة المهنية والمجتمعية، وأعتذر لأن مسؤوليتي كنقيب تفرض علي إثارة هذه الملاحظة بقصد تجنب هذا المسؤول. أيتها السيدات وأيها السادة، لا شك أن مصائر الجميع أضحت مشتركة، وذلك بغض النظر عن طبيعتها أو مستواها، ولعل هذا ما دفع أكثر دول كوكبنا الضعيفة إلى الاقتداء بنمط المتقدمين في التنمية وفي غيرها. هكذا إذن، وبهدف تجاوز مختلف الاختلالات الهيكلية وغيرها، والتي نتجت عن أنماط التنمية المجربة سابقا من قبل دولنا الحديثة الاستقلال، عمدت هذه الأخيرة ومنها بلدكم هذا المغرب إلى التقيد وأحيانا الحرفي بمقترحات المؤسسات الدولية القيمة على النظام الاقتصادي والتجاري والمالي والعالمي. يجب أن نعترف أن حكوماتنا في الجنوب تصرفت بانضباط وفق المقترحات المومع إليها إعلان، وكانت النتيجة للأسف مخيبة لآمال كافة الأطراف وسلبية على جميع المستويات، وذلك حتى عندما يتصل الأمر بعواقبها عليهم هم أنفسهم بكبائر الإجرام والجريمة المنظمة والتطرف، وأيضا وبالتالي نذر العنصرية المقيتة في أوروبا الراهنة. إن المديونية التي أثقلت سابقا كاهل شعوبنا لأنها لم تكن بهذه التنمية والتطور، مما أدى إلى حرمان دولنا من اتخاذ مسار التطور الطبيعي. إن هذه الديون لم تنتج سوى ديون أخرى وشجعت على المزيد منها، والانفتاح عمق الاختلال
أما التوازنات الموصى بها لم تقوى على الدفع بالاستثمارات والمستثمرين نحو اختراق الحدود بين الشمال والجنوب، فهي لم تزل بعد تراوح مكانها رغم ضعف مردوديتها، والنتيجة أن الأزمات تستفحل وتتحول من الاقتصاد إلى المجتمع إلى السياسة والدولة، وعواقب ذلك على الاستقرار الدولي وعلى التجارة العالمية وعلى أسواق المال والاستثمار معروفة، ولن يشكي البكاء حولها لأجل حلها. التاريخ أو هو الوقوف أمام ما يتهدده ويتهدد العالم من أخطار محدقة ومتنوعة، فعليه أن يعالجها في مصادرها ويجفف منابع الأصلية ولا يكون ذلك بغير معالجة جذرية وشاملة لمعضلة الديون من جهة، وتدفق الاستثمارات من جهة ثانية، وانفتاح عاجل للأسواق من جهة ثالثة. إن المغرب دولة ومجتمعا مدنيا بادر بحزم وبحماس وتوافق بين الأغلبية العظمى لمكوناته، وذلك منذ أكثر من عقد ونصف، وخصوصا في العامين الأخيرين مع حكومة التناوب الديمقراطية القائمة الآن إلى اقتحام العديد من أوراش الإصلاح اللازمة لترسيخ دولة المؤسسات وسيادة القانون والحريات الديمقراطية العامة، وتكسير الاحتكار وتشجيع المجتمع على المبادرة والجمعيات المختلفة وإصلاح الإدارة ودعم استقلالية القضاء وتثبيته وبناء المؤسسات وتقنين القوانين المشجعة والضامنة لاستقرار ومردودية مختلف أنواع الاستثمارات الوطنية والعربية والأجنبية، وأخص من ذلك الذكر قوانين الخصصة والقانون الإطار للاستثمار وما يتفرع عنه من قوانين قطاعية ومدونة الشغل والمحاكم المختصة التجارية والمالية ومدونة الجمارك ومدونة التجارة وقانون المنافسة وميثاق التعليم والتكوين وشتى مبادرات تشجيع المقاولة وتأهيلها المتعدد المداخل، وذلك بالدخول في شراكات لمجابهة تحديات المنافسة المفتوحة على أسواق معولمة يوم عن يوم. وقد قرأنا عن قرب إعلان تأسيس وكالة دولية للتنمية تكون بمثابة مخاطب وحيد أمام المستثمر الأجنبي، ويتوج كل ذلك وغيره عقد الشراكة مع الاتحاد الأوروبي في اتجاه إقامة منطقة تبادل حر في أفق السنوات القليلة المقبلة. إنه ما كان لكل ذلك وغيره أن ينجز بغير توافق تاريخي له جذور عريقة في تاريخنا الوطني ما بين ملك البلاد من جهة والهيئات الديمقراطية الممثلة للشعب المغربي من جهة أخرى. هذا التوافق الذي يرعاه ويحرص عليه اليوم ملك شاب متحمس لسيادة الديمقراطية والتقدم والنماء. إنه ينبغي أن أشير أيضا وعلى مستوى الابتكار في التشريع وتسهيل الإجراءات وتيسير طرق التنفيذ، فإن زملائكم المحامين المغاربة ورجال القانون المختصين لم يتأخروا عن المبادرة بالدعم والتشجيع واقتراح البدائل ومشاريع القوانين والإصلاحات. أيتها السيدات أيها السادة، مرة أخرى مرحبا بكم في هذه المدينة العريقة انفتاحا وجمالا، فهي لم تتأسس أبدا لجغرافيتها الخاصة، لم تكن أبدا وطنية بمعناها الضيق، الغريب فيها مقدم على المقيم، أبوابها مفتوحة على الجهات الأربعة، وأسوارها التاريخية لحماية المحتمي بأهلها البسطاء ولكن بكرامة، المتواضعين ولكن بعزة نفس. فباسمهم جميعا أرجو أن تأخذوها في اعتباركم وأنتم تصوغون ملتمساتكم أو توصياتكم أو ما ترونه من سياقات ملائمة لطبيعة إشغال هذا الملتقى. أتمنى لكم التوفيق في أشغالكم والسعادة لمقامكم، والسلام.